الفيديو ده يعني هنتكلم عن المطر المرة دي. فالمرات اللي جاية يعني لو عايزين نتكلم عن أي حاجة ممكن تكتبوا لنا في الكومنتات عايزين نتكلم عن إيه، وهنحاول نجيب لكم مثلا يعني شرح مستفيض إن شاء الله بالموضوع برمته، وهنبقى يعني في مناقشة كده على طول دايما، وبأي مواضيع انتوا عايزينها اكتبوا لنا في الكومنتات إن شاء الله واحنا هنتكلم فيها المرة الجاية. اخواتنا متابعين قناة سيارات احمد الصاوي، ربنا يستر علينا وعليكم ان شاء الله. ويعني حبينا نطلع بفيديو كده جديد في وقت المطره، فحبيت اقول لكم بس يعني شويه نصايح كده يعني المفروض نعملها وربنا يستر علينا. قبل اي حاجه لازم المفروض ان شاء الله يعني تسيب مسافه كافيه جدا بينك وبين العربيه اللي قدامك عشان انت تقدر تلحق نفسك، لان انت وانت ماشي على الارض يعني شبه ان انت ماشي على صابون، مش هتلحق تمسك فرامل حتى لو معاك ABS ايا كان، بتبقى فيها اختلاف. طبعا فيها اختلاف. نعمل حساب اللي جنبنا، يعني بص اهو ده طالع كده على طريق المفروض ان هو المفروض اوتوستراد، يعني المفروض يعمل حساب اللي جاي من وراه هيقدر يلحق يمسك فرامل ولا مش هيلحق. لازم ناخد بالنا قوي يا جدعان من اللي حوالينا من غيرنا، مش لازم احنا نقول ان احنا واثقين في نفسنا، لازم نشوف اللي حوالينا ماشي، نعمل حساب اللي جاي ده ويبقى طريشها ومش شايف ماشي بسرعه. انا اقدر امسك فرامل، عامل حساب اللي قدامي، بس اللي ورايا عامل حسابي ولا مش عامل حسابه، تعمل حساب الناس اللي هتعدي الطريق. كل ده لازم يبقى في الحسبان. عايز تخش يمين مش مره واحده تكسر يمين، لازم تبقى عارف ان عامل يعني من بدري، من مساحه بدري، ان انت هتبقى مقرر هتخش يمين، تاخد اليمين مش تكسر على اللي وراك تخش مره واحده. في الاول في الاخر هي بتبقى مساله اقدار، بس ربنا بيستر علينا احنا اللي بنحط نفسنا برضو في الاقدار ديت يعني بتهور. يعني احنا ممكن برضو حتى لو هو قدرنا ان احنا لا قدر الله يحصل لنا حاجه، بس بتبقى اقل التكاليف. والله الواحد ماشي بيبقى يعني الحمد لله ربنا يسترها علينا جميعا. شاف كذا حادثه بسبب برضو ان تهور وجري ومفيش اي استعانه بالطريق، وطبعا ما بيلحقش يضرب فرامل يروح لابس في اللي قدامه. انت كده يعني انت يعني رضيت نفسك ورضيت اللي قدامك، وهو اصلا يعني ملوش ذنب ان انت متهور. فيا جدعان نخلي بالنا ونتاكد ان المساحات شغاله، نتاكد ان الانوار شغاله، نتاكد ان كهرباء العربيه تمام. لو في بركه ميه شايف ان هي تبقى عاليه ما تخشش فيها وما تجازفش، عشان ممكن العربيه يعني الميه تخش في الدينامو او في الموبينه او في مباين او في اي حاجه في الكهرباء تعمل لك قفله وتقف في الميه، وهتبقى انت كده اصلا انت مستعجل، لا انت قدرت نفسك اكتر وهتعطل اكتر. فخلي بالكم يا جدعان، وربنا يستر علينا وعليكم جميعا. وحبيت بس اقول لكم كام نصيحه كده قلت يعني بواقع المطر اللي احنا فيها دي، فخلي بالكم يا جدعان النبي. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وما تنسوش لايك وشير للفيديو ان شاء الله عشان يوصلكم كل جديد في القناه، وهنبقى في مواضيع دايما على طول مع بعض، يعني مع بعض على طول في اي موضوع انتوا عايزينه اكتبوه في الكومنت ونقدر نجيب لكم ليه شرح وافي ان شاء الله.